اتربيت دايما في بيت اتعودت فيه واتعلمت فيه ان لما بيبقى عندنا اي حاجة ناقصة قصادها بيبقى فيه حاجات كتيرة جدا بتعوضها. بس زمان لما كنت بخرج برا البيت، بنزل مع اصحابي، بخرج مع اهلي، بروح اي مكان في ناس انا مش عارفاها، كنت بحس ان هما بيبصولي نظرة مختلفة، انني مختلفة عنهم. فكنت بتجنب ده اني بفضل قاعدة لوحدي، وكنت دايما بقعد افكر اشمعنى انا دونا عن باقي الناس كلها، انه انا كده انا مختلفة عنكم، انتوا بتبصولي نظرة مختلفة فحسستوني ان انا مختلفة عنكم. جربت كذا مرة اقعد افكر بس ما كنتش بوصل لاجابة. في الفترة دي جربت احكي لكذا حد من صحابي انا حاسة بايه وايه اللي بفكر فيه، بس ما كنتش بوصل معاهم لكونكلوجن، ما كنتش بحس ان هم حاسين الكلام اللي انا عايزة اوصله لهم او فاهمينه. في الوقت ده حضرت الايفنت ده كان حد من السبيكرز عنده physical disability، ما كانش بيعرف يمشي ولا يتحرك على رجليه. ساعتها حسيت انه انا في ناس زي عادي اهو، ممكن انا اللي اكون ما تعرضتش لكوميونتي او لمكان في ناس شبهي، فقدرت احس انه انا مش مختلفة عنكم، انا في ناس زي عادي جدا اهو. بعدها بيومين واحدة صاحبتي جت اتكلمت معايا عن الموضوع، قالت لي روان انا حابة اسمعك، حابة اعرف انت حاسة بايه وبتفكري ازاي تجاه الموضوع ده. فقعدنا اتكلمنا، والفرق بينها وبين صحابي التانيين ان هي كانت فعلا قادرة تفهم المشاعر اللي انا حابة اوصلها لها، ويوصل لها طريقة التفكير اللي انا فعلا بفكر فيها. فاخدناها ستيب باي ستيب سوا كده، قعدنا 3 4 شهور بنتكلم، واقول لها كذا تقول لي طب جربي تعملي مش عارف ايه، بتديني سولوشنز. الفرق بينها وبين باقي الناس ان هي كانت بتديني سولوشنز على ارض الواقع، حاجات اقدر انفذها بجد مش كلام وخلاص، وكانت بتاخد ستيبس معايا. يعني لا روين هتجربي تعملي كذا، عادي جدا لما الناس تبص لك نظره ان انت مختلفه عنهم، انت مش مختلفه عنهم، انت زيك زيهم، مفيش فرق بينك وبينهم خالص. فضلت معاها ستيب باي ستيب، كل حاجة كنت بخاف أعملها فضلت تخليني أجربها لحد ما قدرت أكسر حاجز الخوف اللي عندي ده، وأعرف إنه عادي جدا أهو، أنا مفيش أي حاجة، أنا مفيش أي مشكلة، ما عنديش أي مشكلة. الفرق بينها برضو ان هي اخدت الموضوع على حقيقته، خدته بسيط جدا من غير تصنع ومن غير ما تحاول تحسسني انه لا في مشكلة كبيرة واحنا لازم نحلها. خدته عادي جدا، she was holding a normal conversation عادي جدا زيه زي اي ما بتتكلم في اي موضوع تاني. تعالوا اقول لكم حاجة، على كوكب الأرض عندنا 15% من تعداد السكان عندهم نوع من أنواع الفيزيكال ديسابيليتيز، وفي مصر بس عندنا 12 مليون واحد. 12 مليون بس في مصر، انتوا متخيلين العدد كبير ازاي؟ فدي زيها زي اي تشالنج اي حد بيقابلها في حياته، سواء بقى تشالنج اكسترنالي سواء تشالنج انترنالي، كلها حاجات احنا بنواجهها في حياتنا عادي جدا، ولازم نتعلم ازاي نتعايش معاها. فلما تيجي تعامل شخص عنده physical disability، انت بتعامل شخص عنده عادي جدا زيه زيك، هو بس عنده التشالنج بتاعته external challenge فبينالك، ممكن انت التشالنج بتاعتك تبقى internal challenge. لما تيجي تعامله عامله عادي جدا زيه زي اي حد، ما تبقاش غريب وما تبقاش اوفر في طريقه تعاملك معاه، لان الموضوع هيبقى awkward وهيبقى غريب وهيحس انه مختلف عنك، وانت ما كانش قصدك كده، انت كده حسسته pity وحسسته بعطف، واصلا he is doing better than what you think بمراحل، بيمارس كل مهام حياته وبيعمل كل اللي هو عايزه في حياته زيه زيك بالظبط. فليه تحسسه حاجه زي كده هي اصلا مش موجوده وهو مش مركز معاها، هي زيها زي اي تشالنج عاديه في حياته، هو متعايش معاها وبيعمل كل حاجه، الموضوع مش بارير بالنسبه له. بالنسبه لي انا البيرسونال بابل بتاعتي كانت البيت، مجرد ما كنت بعدت بعتبة البيت كنت بحس اني مختلفه عن الناس اللي حواليا، فكنت بتجنب ده واني افضل حابسه نفسي جوه البيت. لما صاحبتي دخلت حياتي ساعدتني وعلمتني ازاي اوسع البابل اللي انا كنت حابسه نفسي جواها، حته بحته بحته، لحد ما قدرت اكمبليتلي افرقع البابل دي خالص، وبقيت بعمل كل اللي انا نفسي فيه ومش خايفه منه. وفي الوقت ده استوعبت وادركت ان في بابلز تانية كتيره جدا هقابلها في حياتي، وهفضل افتحها حته بحته بحته واوسعها لحد ما افرقعها.
وانتوا كمان هتقابلوا بابلز كتيرة جدا في حياتكم ولازم تتعاملوا معاها بالطريقة دي. ففاينلي burst your own bubbles.